الدليل اللي غادي يهنيك كيفاش تبدا البيع وتدخل صريف بلا صداع الراس واخا يكون وقتك عامر. حاسين بيك السيمانة يلاه بدات وحسينا بها باللي دازت بحال اللي شهر. خدمة، الدار، ميساجات واتساب اللي ما كيتسالاوش، والتمارين اللي ما كتقاداش. وفي وسط هاد الزحام كتجيك واحد الفكرة، يا ريت لو كان عندي شي مدخول اضافي غير باش نتنفس غير شوية ونخف على راسي هاد الحمل. ماشي باش نولي مليونيره ولا باش نولي مليونير في نهار، ولكن غير باش نزيد واحد البركة قليله ونعيش مرتاح. والخبر الزوين هو ممكن تبدا تبيع وتشري بلا ما تحس بلي عندك خدمة ثانية، بلا ما تضغط على حتى واحد، وبلا ما تولي حياتك عبارة عن كتالوج كيدور وسط الناس. البيع ماشي هو التبرزيط، البيع هو ذوق والمساعدة. البيع الحقيقي والبسيط هو هادشي: تكون مستشار كتساعد الناس يختاروا احسن حاجة ليهم وبسرعة، تسهل عليهم التقضيه، كتعطيهم عروض واعرة ونصائح من بلاصتها، تخلي روتين صغير 30 دقيقة في النهار كافيه تدخلوا في وسط حياتك العادية، تبني علاقات، بنادم كيشري منك حيت كيتيق فيك ماشي حيت لصقتيه. القاعدة الذهبية: بدل خاصني نبيع بخاصني نلقى الحل. واش هاد السيدة شعرها ناشف؟ واش هاد السيد باغي ريحه زوينة؟ انت هو الحل. طريقه بلا ما تضغط، 30 دقيقة في النهار كافيه. الا كنتي مزير في الوقت تبع هاد ال système ديال 10 10 10. 10 دقائق اختار منتوج واحد او مجموعة، مثلا هدايا عيد الحب، وصفه الوجه اللي كيلمع، مكياج الزربه. 10 دقائق صوب post بسيط، story، message نصيحة او قبل وبعد. 10 دقائق تواصل مع 3 ل5 ديال الناس، هضره نقية ماشي copier coller. شنو غنقول للناس؟ 6 الميساجات واجدين، اختار ال message اللي غادي يريحك ويبدل فيه انت شوية. message لديك الصديقة اللي عزيز عليها الخدمة: انا شفت شي حاجة واعرين هاد الشهر كيتساهلوا الصرف، واش بغيتي نصيفط لك ثلاثة الاختيارات اللي يقدروا ينفعوك، مثلا شعرك ولا لوجهك ولا او ريحه؟ message تربحي الوقت: قولي لي غير شنو محتاجه وانا غنعطيك احسن جوج ولا ثلاثة الحوايج كاينين دابا باش ما تشريش وتندمي. message بلا ضغط: شفت هاد ال promotion وتفكرتك، شوفيها الى عجباتك، راه ما كاين حتى التزام. message ديال الحل: مع هاد l'humidité، الرطوبة والشعر كيتنفخ، عندي ليك جوج د الحلول واعرين، واحد رخيص وواحد متكامل. message الهدايا: راني كنوجد هاد واحد الليستة ديال الهدايا اللي كيبانوا غاليين وهما ثمنهم مناسب، بغيتي شي فكرة لشي حد، راجلك او مرا. message سؤال صريح: واش كيعجبوك الروايح الحلوين ولا الباردين ولا اللي فيهم العود؟ عندي ليك واحد الاقتراح كيجي مع كاع الناس. plan ديال 7 ديال الايام باش تجيب اول بيعه. النهار الاول قيد لائحة ديال 30 واحد كتعرفهم، عائله، اصحاب، clients قدام. النهار الثاني اختار منهم 10 وصيفط لهم ال message ديال ثلاثة الاختيارات. النهار الثالث جاوب الناس وعطيهم نصائح من القلب. النهار الرابع حط story فيها نصيحة وقول: اللي محتاج نعاونو يختار، انا هنا. النهار الخامس message خفيف للناس اللي سولوك: غير بغيت نتاكد واش محتاجه شي معلومة اخرى. النهار السادس سولي الناس اللي شراو عندك قبل شنو بان ليك في داكشي اللي خديتي. النهار السابع عاودي العملية بموضوع جديد، مثلا العناية بالبشره. باش تبدا هاد العادة الصغيره، راه عندك الكتالوج الرقمي في التليفون ديالك، دير واحد الليستة ديال احسن 10 المنتوجات عندك، نويطه تكون فيها الاجوبة واجدة على حسب المشاكل اللي كيعاني منهم الانسان، خصوصا ديال الروايح، les échantillons. ركز غير على حاجة وحده، يا واتساب يا انستغرام. الهدف ماشي هو انك تولي بياع بين ليلة وضحاها، الهدف هو انك تبدا. الا كنتي كتقول اي هادشي كيبان ممكن، فما تضيعش الوقت. الخطوة الجاية هي تكتشف الاساسيات باش تبدا وتولي تدخل صريف صريفك الخاص مع اوريفلام.